يلا يلا، سمعتوني؟ يلا يلا. تمام تمام، تعال حبيبي. تمام. يا مو؟ هون معتز. Vay şerefsiz vay. بس اسطى معتز يلا يلا söyledi. لا عمي، eyvallah. شبك شبك، ليش عم تعيط؟ عم عيط، خلي ما عم تفهم علينا. يعني بدك تطلعي ولو تروحي من عند اهلك خليهم يكملوا تربايتك. اطفي. حبيبتي Suat ne diyor? اسطى عم بيقول شبك نور. Mertez ne diyor? اسطى معتز عم بيقول عم بسوي تعيطات على يلي ما فيها تفاهمات، يلي ما فيها تربيات. روحي عند اهلك خلي يسووا لك تربيات. تفي. هو هيك diyor. Vay فلتاني vay. لك انا لسانك بصلك يا فهمت ولا؟ انا مالي غلطان عصام، مالي غلطان. بعد عن اخوك. Ayşem ne diyor? اسطى.